السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين. النهارده ان شاء الله هنتعلم مع بعض غرزة سهلة وبسيطة ممكن نعمل منها كوفية او اي سكاب او بلوفر. شايفين شكلها؟ تعالوا نشوف هنعملها ازاي مع بعض. الغرزة بتكون من مضاعفات العدد 4. اول حاجة نعمل عقدة البداية. ادي 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. بنفضل شغالين بنفس الطريقة لغاية ما نوصل لطول العرض اللي احنا محتاجينه. 1 2 3 4. بعد ما وصلنا للطول اللي احنا محتاجينه نرتفع 2 سلسلة. 1 2. هاجي اعد ادي 1 2 3 4، ودول هنعتبرهم عمود. هاجي في خامس سلسلة وهاخد لفة على الابرة، وهاجي في خامس سلسلة اشتغل عمود بس مش مكتمل. معايا 3 حلقات هطلع من حلقتين، هاخد لفة على الابرة وارجع لنفس المكان تاني، اسحب الخيط. معايا 4 حلقات هطلع من حلقتين، هاخد لفة على الابرة وارجع لنفس المكان تاني، اسحب الخيط. معايا دلوقتي 5 حلقات هطلع من حلقتين، هيتفضل معايا على الابرة 4 حلقات هطلع من ال4 حلقات كلهم مرة واحدة وارتفع سلسلة. هاجي دلوقتي اعد ادي 1 2، وهاجي في تالت سلسلة واشتغل غرزة حشو. هرتفع 3 سلاسل. ادي 1 2 3، وهاجي السلسلة اللي بعديها على طول اللي عملت فيها غرزة الحشو هشتغل فيها 3 عواميد غير مكتملين. هسحب الخيط. معايا 3 حلقات هطلع من حلقتين، بعد كده ارجع لنفس المكان تاني. معايا 4 حلقات هطلع من حلقتين، بعد كده هاخد لفة على الابرة وارجع لنفس المكان تاني وهشتغل ده تالت عمود. معايا 5 حلقات هطلع من حلقتين، هتفضل معايا 4 حلقات هطلع منهم مرة واحدة وارتفاع سلسلة. ارجع اعد ادي 1 2، وهيجي في تالت سلسلة واشتغل غرزة حشو وارتفع. ادي 1 2 3، واجي السلسلة اللي بعديها على طول اشتغل 3 عواميد غير مكتملين. معايا 3 حلقات بطلع من حلقتين، اخد لفة على الابرة وارجع لنفس المكان. معايا 4 حلقات بطلع من حلقتين، اخد لفة على الابرة وارجع لنفس المكان تاني واسحب الخيط. معايا 5 حلقات بطلع من حلقتين، بيكون معايا 4 حلقات على الابرة بطلع منهم مرة واحدة وارتفاع سلسلة. واعد ادي 1 2، وهيجي في تالت سلسلة واشتغل غرزة حشو وارتفاع 3 سلاسل، واخد لفة على الابرة والغرزة اللي بعديها على طول اشتغل فيها 3 عواميد غير مكتملين. وارتفاع سلسلة، واعد ادي 1 2، ويجي في تالت سلسلة واشتغل غرزة حشو وارتفاع 3 سلاسل، واخد لفة على الابرة والغرزة اللي بعديها على طول اشتغل 3 عواميد.
وارتفاع سلسلة. كده ده اول سطر معانا، ده شكله. لسه هنكمل ده مع بعض. هاجي دلوقتي اعد ادي 1 2 وهاجي في تالت سلسلة واشتغل غرزة حشو. هيتفضل معايا غرزتين، اخر 2 سلسلة هرتفع 2 سلسلة، ادي 1 2 وهاخد لفة على الابرة وهاجي في تاني سلسلة اللي هي اخر سلسلة واشتغل عمود بلفة. زي ما بدأنا الاول السطر بعمود نهينا السطر بعمود. هاجي دلوقتي ارتفع 4 سلاسل، ادي 1 2 3 4 وهنلف الشغل بتاعنا بنفس الطريقة. هاخد لفة على الابرة، شايفين الفراغ ده، هاجي اشتغل 3 عواميد غير مكتملين، ادي 1 2 3 معي 4 حلقات هطلع منهم مرة واحدة وارتفع سلسلة. هاجي دلوقتي شايفين الفراغ ده اللي هشتغل فيه بعد كده، والفراغ اللي هنا هشتغل فيه، والفراغ اللي هنا، والفراغ ده. هاجي دلوقتي في الفراغ ده واشتغل غرزة حشو وارتفع 3 سلاسل 2 3 وهاخد لفة على الابرة وارجع لنفس المكان اشتغل 3 عواميد غير مكتملين. بطلع من حلقتين، بعد كده اشتغل العمود التاني والعمود التالت واطلع منهم مرة واحدة وارتفع سلسلة وهنقل على الفراغ التاني على طول واشتغل غرزة حشو وارتفع 3 سلاسل وارجع لنفس المكان اشتغل 3 عواميد غير مكتملين. وارتفع سلسلة ويجي الفراغ واشتغل غرزة حشو وارتفاع 3 سلاسل وفي نفس المكان تاني اشتغل 3 عواميد غير مكتملين. وارتفاع سلسلة. هاجي دلوقتي عند، فاكرين ال4 سلاسل اللي احنا اعتبرناهم عمود، هاجي هنا كده واشتغل غرزة الحشو وارتفع 2 سلسلة واخد لفة على الابرة وهاجي هنا في تالت سلسلة واشتغل عمود بلف. برتفع 3 سلاسل ونلف الشغل بتاعنا وبنيجي هنا في الفراغ اشتغل 3 عواميد غير مكتملين واطلع منهم مرة واحدة وارتفاع سلسلة. هاجي هنا الفراغ واشتغل غرزة حشو وارتفاع 3 سلاسل واخد لفة على الابرة وارجع لنفس المكان اشتغل ال3 عواميد الغير مكتملين وهطلع من 4 حلقات وارتفع سلسلة واروح الغرزة التانية على طول واشتغل غرزة حشو وارتفاع 3 سلاسل
وهاخد لفة على الإبرة وهاجي هنا ونشتغل التلات عواميد الغير مكتملين. وارتفاع سلسلة واروح الغرزة اللي بعديها واشتغل غرزة حشو وارتفاع 3 سلاسل. هنفضل شغالين بنفس الطريقة لغاية ما نوصل للطول اللي احنا محتاجينه. اخر حاجة بنرتفع 2 سلسلة وبنيجي في سلاسل ارتفاع في تالت سلسلة ونشتغل عمود بلف. شايفين ده شكل الغرزة بتاعتي؟ شايفين بدأت بقى تبان معانا؟ ده شكلها من الظهر. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكوا كل جديد. السلام عليكم.